بسم الله على بركة الله. التشكيلة الرسمية ديال المنتخب المغربي اللي غيلعب بها ضد البرازيل مع ال11 ديال الليل، باقي واحد ساعة المكانه. هذه هي التشكيلة اللي نزل بها وهبي، تشكيله كتبان منطقيه. عندنا في حراسة ياسين بونو، اشرف حكيمي ومزراوي جناحين، عيسى وشادي رياض في قلب ديال الدفاع. عندك في الوسط بوعدي والعيناوي والخنوس، زائد أوناحي وابراهيم دياز والصيباري. هذه هي التشكيله، التشكيلة كتبان منطقيه. ان شاء الله الفوز المنتخب المغربي، حظ اوفر الاسود، 1-0، 2-0، 3-0، 2-1. المهم الغلب ولا على الاقل تعادل. ان شاء الله نبداو على بركة الله.